هذا. جرى مجرى النظر عند الجمادات، وبدت قصة هدومك مستحى تسيل. حق للبشر انطو وسع البال، بحسنك فتحت عين التماثيل. الله. انت بكل وقت موجود وياي، كنت مرة امشي وحدي وبيك شفتك. باوعت الارض بيها خيالين، واحد انا بيه وواحد انت. الله. اضمك وين؟ قل له وروح ترتاح، اذا وسط القلب واطرافه تشتاق. الله. شفت مرة خيالك وحده على القاع، وصدق ما لقيتك حي شفته. طلع خايف عليك وضامك حيل، شلت شوية منه وشفتك انت. جميل. الشيله من تموت يحييها الخجل. طبعا هذا ذكرناه. نعم. جميل. ذكرناه قليل. حتى اقدر اعوض جرح السنين، اجيت بفكره لتحور وضاع. زين. اغير ميل عيني بشوفتك عود، بمقياس الرسم كل لحظة ساعة. الله. على كل الشجاعة الاجر رب الذوب، ما يبدي الحرب الا العدو يبدي. زين. اكذب على البشر اهواك يا ابو حسين، وانا من صفاتك كل شي ما عندي. الله. هسه استوعبت داوود كان شلون بجفوف الحديد يصهره ويلينه، يصيح اسمك علي نسي صلاب البيه، من يذكر صلاب البيك بالمحن. الله. عايش انت وسط قصور مرتاح، تحس شلون شعبك شنهي همه. بالفقره يحس كان ابو الحسنين، لان قضى العمر عايش مثله. الله. صابوها بسهم جربة العباس، وابد ما له بديل وهاي صعبة. لو كان العطش غاية العباس كان جاب الشمس سواها جربه. الله. الله. اجاد مصطفى عباس. احنا نريد نستثمر موضوعك او موضوع الشعر ويا مصطفى عباس اكثر من موضوع الحوار. اذا.